وشو لازم نعمل هلأ؟ والله هلأ بعد ما أنا عزلوني من مهمة القضاء، أنتو اللي رح تعملوا. روحوا فوراً على مركز الشرطة. وبالنسبة لبنتنا لارا فهي رح تبقى هون لأنه هذا أأمن مكان إلها، وأنا عندي شغلة خاصة لازم أعملها. ماشي سيدي، بالإذن رح نروح. طالعين سوا. بسم الله. أختي عائشة، ليش تعبتي حالك؟ أنا بساويها. وإذا ساويتها أنا يعني؟ وإنتي مرة تانية بتبقي بتعملي لنا قهوة. عن جد خجلتيني كتير، يسلموا. صحة وعافية. يلا قولي لي انتي بشو كنتي شاردة هيك وعم تفكري؟ اختي عائشة، الحزن عم يدمرني. صح رجعت انا ومصطفى، بس عن جد الله يكون معك يا لارا يا بنتي. من جهة حب حياتك ومن الجهة الثانية أبوكي. ما بعرف افرح برجعة مصطفى إلي ولا ازعل لأني خسرته لأبي. حاسة كأنه في جبل على صدري وقلبي مانو مرتاح. اطلبي المساعدة من رب العالمين. اختي عائشة، معقول مصطفى يتركني؟ أنا بعرف مصطفى من زمان. بتعرفي يا لارا، أنا بحياتي ما شفته مبسوط لهالدرجة. مصطفى بحبك حتى أكثر من حاله. شفت يا رفيقي؟ شفت كيف بعد الضيق إلا ما يجي الفرج؟ أي معك حق، أخيراً الدنيا ضحكت بوشي شوي. ما في شي بيضل على حاله يا مصطفى، الحياة كل يوم بتعطينا فرصة جديدة. كنت شوف السعادة مثل كأنها فراشة حلوة، وكل ما ألحقها تهرب مني. بس بعد ما رجعت لي لارا حسيت إنه هالفراشة وقفت على كتفي وما عاد بدي أي شي من هالدنيا. انتو هون بتعرفوا كل شي. يلا لشوف، احكوا لي انتو بتعرفوا وين متخبي؟ هذا الندل على شو عم يخطط؟ مكان. احكوا لي انتو بتعرفوا وين متخبي؟ إلا ما نعرف. وين بنتي؟ ببيت القاضي قياس الدين. شو؟ هو الشرطة محاصرة البيت من كل الجهات. معناتها بنتخلص من الشرطة كلياتهم جميل، ما رح تصعب علينا. انت لازم تعمل اي شيء لحتى تطالعها، بنتي حياتها بخطر هنيك. وفي عنا شغل مهم كتير كمان بمركز الشرطة. أول شي بتروح على الميناء. آخ مصطفى، هو تربى وكبر بدون حنان الأم والأب، ونحن عملنا كل شي بيطلع بإيدنا، بس أكيد ما حنكون مثله. بس اليوم شفته قديش مبسوط وفرحان كتير لأنه حبيبته إجت. أنا مبسوطة كتير من شانكم. وأنا كمان بحس إني رح طير من الفرحة وأنا معه، بس من جهة تانية ما بعرف، لما أطلع على الماضي بشوف إنه أنا ما بستاهله بالمرة، لأنه أبي يلي قتله أهله. الإنسان ممكن يزعل ويغضب وينقهر، بس صدقيني وقت يلاقي حبيبه وقتها رح ينسى كل شي صار ويروح لعنده فوراً. ما في شي بالدنيا بينسي الإنسان همومه غير الحب. وهلأ أنت حبيبته لمصطفى، فلا تقلقي بالمرة. اطمني.